السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. طلامط البهجة بالصقلي ديال السم الحر. شوفوا الخياطة ديالهم كي دايرة. نقول لكم العبارات راهما ديال صالون كبير. العبارات ديالهم 5 متر في 5 متر في 4 متر، راه 4 متر فيها زيادة ديال 80 سنتيم تقريبا. اللي بغى يحيدها يخلي 3 متر و 40 وقيله ولا 30. في 2 متر و20. نعاود لكم العبارات: 5 متر في 5 متر في 4 متر في 2 متر و20، 21 مخده و7 ديال المساند بالتكرير ديال المكرامي. اللي بغاهم 06 41 67 33 95، والارسال لجميع المدن. شوفوا الخياطة ديالهم كي دايرة. نعاود لكم العبارات: 5 متر في 5 متر في 4 متر في 2 متر و20. شوفوا الظهر ديالها، شوفوا التبره هو ثقيل، انتم راه بالصقلي.